السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا لكم الاولاد برياكسيونات جدد صاحبي، خمسة رياكسيونات كاملين، ال part 2 نتاع البوم ALA Hybrid اللي مازال كي هبط، حاجة fraîche، حاجة new، حاجة سحقيناها في الميدان الاولاد. ال part 1 صاحبي كان ما تفرجتش ادخل تفرج، تعرف اللي réaction هزتنا انه خلاتنا مهتمين اكثر واكثر. سمعوا تراكات، سمعنا برشا ستيلات، سمعنا حتى من ال vibe مختلفين صاحبي، سمعنا vibe مختلفين بالكدا. كيف كيف تفيتا برك سمعنا الاولاد مع رار، وكيف كيف مازالت عندنا تفيتا اخرى مش في الخمسة رياكسيونات هذوما الاولاد، في track اخر باش تخدم ان شاء الله سولو اللي هو تفيتا ودراغانوف. وكيف كيف عندكم ALA يا غالي clip officiel. هذا ما يمنعش الاولاد ال part 2 بخمسة تراكات، نبداو كيما بدينا من ال part 1 اللي هي كل شيء بالتنظيم. وصلنا الجنة الاولاد، track الخامس في البوم ALA Hybrid حسب bien sûr الترتيب نتاعنا. let's go، يلا بينا ما نطولوش عليكم الاولاد. كيما قلنا صاحبي الالبوم ماشي ماشي ماشية باهيه، ماشي ماشية مستمتعين بيها. انا واحد من الناس عامل جو شايخ، donc bro يلا بينا صاحبي. فاهمين ال vibe bro. ما مشيت تعلت فيني وكان ربي اللي فيها خالد، وقت صعب قلوبك حالت، مشيت بنيتي وطلعت انا غالط، مشى في بالي الدنيا جنة طلعت مش كيما نتمنى، كلها تجري باش تتهنى، حقي فيها صعيب نسلم. bro شبابه شبابه bro، شبابه العملية bro، شبابه العملية. ال beat كي دخل مع جنة bro، فهمتني كيفاش ماشي ال refrain هذايا، نتصوروا حاجة شبابه حاجة. لين نموت يبقى الراس ديما الفوق، ديما راسك الفوق وديما القدام. لين نموت يبقى الراس اسمع صاحبي نحب فلوس انا اعطيني مان، دنيا قرينا فيها دروس طلعت سينما، تعطي وجه وتاخو زوز كلها في ديبا، نعيشو نشوفو بالملموس كره في اللي تاه، حتى كي كثرت الاغلاط باقي كله مني، وين الكلها تسقط ناكل خبزة فني، بلادك ماكل فيها كلات على صغر سني، حلمة كبيرة في راسي حاط تحت الحيط نغني. وتحسه مش مسلم bro، هذاك اش يحب يوصل لك اللي راني مانيش مسلم، حتى وكان انت شفتني اللي انا خلطت الحلمتي مازال طريق طويل ومازلت مواصل. لين نموت يبقى الراس ديما الفوق، لين نموت يبقى الراس ديما الفوق، راسي ديما الفوق معهم جملة تخلتني، مخي تعب ومحروق، افكاري لما خانتني، نبقى ديما فيك السوق، كلها تحب تقلدني، حتى لاقي فيها السوم، تونس منها طارتلي، stress وشيخ. مش انتي برك علولو، مش انتي برك، كيف كيف كالعادة مع بعضنا صاحبي، الكلنا تونس منها طارت لنا bro، الكل تحب تقلدني حتى لاقي فيها السوم، تونس منها طارت لي، stress وشيخة وناسي نومي، نواسي في نجومي، ناس وديتهم وسبوني، زادوا في محوني، فيك وباقي كي يشوفوني يجيو يبوسوني، قلتو fake fake وباقي كي يشوفوني يجيو يبوسوني. فما عباد موجودين في حياتك تتعرض لهم ولا déjà موجودين bro، تكتشف اللي هما راهم هكاك bro، العباد هذوك tout simplement باش يجيو لحياتك باي طريقه، donc لازمك كيما نقولوا الخبرة، فهمتني كيفاش باش تعرف المرة الجاية، تعرف وكا fake وكا مش fake بالتصرفات من الاول صاحبي. العباد هذوك مضروره bro، ضرورة في المجتمع bro، مش خاص كان جاو مش موجودين، اما الله غالب لازمك تتعلم كيفاش تتعامل معاهم bro من الاخر. باللي باش يصير، ما يدومش فيها حال، دنيا تجري عمر قصير، فاش قام القلوب تكحال. That's a fact يا bro. نطلب ربي تلقى الخير، ما يهمش اللي تقال. على ربي يا bro، هذيك هي يا صاحبي. مخ كبير ما الشدة طالت فيني، وكان ربي اللي فيها خالد، وقت صعب قلوبك حالت مشيت. وماشي وتكحال اكثر واكثر، وماشي تصعاب اكثر واكثر يا bro. donc لازمك بالرسمي تقوي روحك وتشيل دي روحك كيف ما نقولوا، تعرف اللي الدنيا هذه راهي باش تصعاب، راهي القلوب باش تكحال اكثر، راهي العباد باش تزيد تبدل الاخيب اكثر واكثر. donc اقرب من ربي سبحانه اللي خلقنا الناس الكل، وخليه على ربي ديما، وهصل bro باي طريقه، اوصل باي طريقه. بنيتي وطلعت انا غاب. اسمع، ما تمشيش بنيتك كيف كيف، خاطر نرجعوا لموضوع ال fake، العباد ال fake اللي كنا نحكيو عليهم هذوك اللي باش يضروك كي باش تمشي بنيتك. مشى في بالي الدنيا جنة، طلعت مش كيما نتمنى، طلعت كيما جهنم اللي كتبها في الدولة حثها bro. والله انا بدي جات على مخي باش يقول هكاك، رغم اني déjà سمعتها، فهمت كيف؟ يقول لي خمم كيفي الحبايب. طلعت مش كيما نتمنى، تجري باش تتهنى، حقي فيها صعيب نسلى. وما تنجمش تلوم، خاطر بالرسمي الكلها تهصل، بالرسمي الكلها تحب توصل باي طريقه bro، سواء يعاند مش يعاند، انت تعرف اللي هذاك يخدم يحب يوصل باي طريقه، donc خلي ربي يعين وربي ان شاء الله يوصل وين ما يحب، اما هذا ما يمنعش ما لازمكش تسلم في حقك، فرد الوقت زاد انت كيما نقولوا لازم كيف كيف تخدم وتفك حقك باي طريقه bro، باي طريقه صح. لين نموت يبقى الراس ديما الفوق، لين نموت يبقى الراس ديما الفوق، لين نموت يبقى الراس ديما الفوق. والله ال visualizer هذايا bro شباب، اقسم بالله من خبيني واحد فيه، انا اقسم بالله. ما هذا ما يمنعش ولاد، هكا نكونوا كملنا اي جنة، اول فيديو اول réaction من 5 تراكات كاملين و5 رياكسيونات كاملين مجتمعين لالبوم Hybrid ALA part 2 bien sûr. هذا ما يمنعش ولاد جنة كيما قلنا vibe، رجعنا كلي نتاع الشيل، عرفتك اللي تاع اركش bro، اركش اسمع استمتع فرد الوقت، اسمعني شنو نحب نوصل لك وشنو كيفاش العباد تتعامل وكيفاش العباد ولات وكيفاش فرد الوقت عطاك الحل نتاع الشيء هذا اللي tout simplement تقرب من ربي. donc bro لهنا حكينا lyrically شنو سمعنا، vibe موجود ال vibe، اما كيما قلت لك بتاع تركش bro، لا بتاع يشطح لا بتاع بالعكس بتاع تخمم، فهمتني كيفاش؟ في الكلام اللي تسمع فيه تقعد تخمم تسرح مع روحك الظروف اللي انت عايش فيها، تعرف bro كي تقول لك fake تخابط تجي على مخك، كان تعديت بيهم العباد ال fake طول باش يجيو على مخك يا bro، باش تعرف شنو تعلمت منهم bro، tout simplement ثقة، فاهم؟ هذا هي bien sûr شنو حاب يوصل لك، ما ينجم يكون حاب يوصل لك حاجة اخرى. على كل حال انا عطيتك راي bien sûr bro، وانت تنجم تعرف الصحيح والغلط. هذا ما يمنعش الاولاد، حاجة شبابه حاجة شبابه، فرد الوقت ماناش عارفين est-ce que مازالش تصنع الامور والا لا، اما اللي عارفين واللي مازالوا برشا تراكيت، donc نقعدوا متحمسين الاولاد حتى وكان كيف ما قلنا كلي ال rythme طاح شوية طاح شوية، نحكيو côté hype كيف ما قلنا، ما هذا ما يمنعش ما نقولوش ليه على الشيء هذا، تقعد موزيكا bro تقعد حاجة شبابه. Let's go، يلا بينا ننتقلوا لل track اللي بعده اللي هو ALA Cannabis. Let's go، يلا بينا الاولاد، يلا هذايا ذلك اللي باش نشيليو اكثر واكثر، نركشوا اكثر واكثر bro، يلا صح. Bien sûr ما نقولوش ليه الدي جايين باش نركشوا احنا بطبيعتنا. مادام داخله كيف ما هكا، مادام داخله كيف ما هكا، سمع علي بالكدا خدم له déjà série، نعرف الموسيقى سواء قديمة ولا جديدة، اعرف راهو track كيما هكا. اسمع باش تسرح tout simplement bro من الاخر. حربوا باش نعيشوا peace. على فكرة هذا الجو بتاعي bro، خاطر انا تعرفوني الولاد كيركم تعرفوني بالكدا من قبل، صاحبي الشعار بتاعي peace bro، ما تلقانيش في مشاكل، ماكش تسمع ليا مشاكل بقدرة ربي bien sûr، بقدرة ربي bien sûr، ما نجموش نتنبؤوا لقدام ما تعرفش عليها، ما هذا ما يمنعش ديما باش نقعدوا بالشعار هذاك، ديما نلوجوا على ال peace، نلوجوا لا مشاكل لا كذا لا دراما لا لغة لا كذا، خلينا عايشين معنا احنا. هذا شنو باش نسمعوا bro، انا عطيتك شنو باش نسمعوا. نجم نكون غلط، نجم نكون ضيعت لك وقتك، مش مشكل. Listen. حاربوا باش نعيشوا peace. اي. نعيشوا أحلام وكوابيس، ما نشوفوش الكواليس. تفرج في السيديات الاولاد، كيفاش الالبومات، الكفروات نتاع الالبومات نتاعو، او ك Trap Life كان صدقني ربي، او مش مشكل. Peace peace، ماريوانا و cannabis، صعيب كان تكذب الاحاسيس. Plus 18 ans هذا، فهمتني كيف؟ نخليك فوق 18، فهمتني كيف؟ حتى الغالي طلع رخيص. كيفاش انا واللي دوري ناس ما لقيتش وانا في محوني، لما نسيتش هما اللي دزوني، لما وفيتش راني ديما هوني في طريقي ومكمل، MVP ديما humble، تريبي حلمة نتأمل. MVP وديما humble، عرفت؟ حاجة عكس حاجه، بهذا فرد الوقت tout simplement تفهم اللي ايجو، اما فرد الوقت راهو علام صدقوا اللي هذاك انا نعرف روحي، لا اكثر لا اقل، هذه خدمتي، هذا انا وين tout simplement صاحبي. فرد الوقت ولاد يوصل لك اللي راني مازلت مكمل، راك كان في بالك شفت ايه ليه، راك مازلت ما شفتش ايه ليه، راهو مازال ايه ليه في طريقي ومازلت مكمل bro. ما سمعناهاش في اول track من اللي بدا الالبوم نسمعوه فيه. ومكمل MVP ديما humble، تريبي حلمة نتأمل، تكتيكي على ربي مأمل، بلي تتجنب تحصل فيه، بندم وشر باقي وراك، في ظهرك يحكي ويحشي فيه، في الوجه يقول لك اني معاك. نرجعوا لك ال fake، عرفتهم هذوما هما اللي حكى عليهم عليهم. حبك اللي يحطك تحت يديه، اما اللي تفوتو يولي op، قول لك. حب يحطك تحت يديه، اما اللي تفوتو يولي op يا bro، يولي عدوك يا bro، your enemy يا bro، فاهم كيفاش صاحبي؟ Donc لهنا تفهم اللي tout simplement راهي العباد مكثريه باش تلقاها راهي ما تحبكش خير منها، يا كيفها يا تحتها، خير منها راهو صعيب يتقبلوها. ذب البحث يجيب خاطرني سكرت الموضوع peace، حاربوا باش نعيشوا peace. هذاك وين نحبوا نوصلوا صاحبي، هذاك وين نحبوا نوصلوا. نعيشوا احلام وكوابيس. حاجات هذو بتخليهم ليك انت، الاحلام والكوابيس مش مشكل، خليهم ليك انت، يا انت سربي كان ال peace. ما شافوش الكواليس. Peace. كيما قلت لك bro، ال vibe ماشي نتاعك اللي ما راكوشي راكوشي bro، اللي عرفت الكرسي تهبط هكا وروح هذاك انا رياكتي، فهمت كيفاش؟ والله ما ماريوانا و cannabis، صعيب كان تكذب الاحاسيس، حتى الغالي طلع رخيص. ركز لي، حتى الغالي طلع رخيص يا bro، مش الناس الكل غاليين في حياتك راهم مش يقعدوا ديما غاليين، راهو يجي نهار وينجم يكونوا هما ارخص بشر في حياتك. Bien sûr نحكيو عموما، اما الحاجات هذه تنجم تصير لك، donc ماذا بيك تجنبها، اعرف كلمة غالي راهي غالية، donc ما تعطيهاش للي يجي. تقولوا لي ايش اكتب؟ ما نكتبش rap، désolé désolé. حتى الغالي طلع رخيص. كيفاش انا واللي دوري بس ما لقيتش وانا في محوني، لما نسيتش هما اللي دزوني، لما وفيتش راني ديما هوني في طريقي ومكمل. ديما مازلنا لهنا bro، ديما راكشين. MVP ديما humble، تريبي حلمة نتأمل، تكتيكي على ربي مأمل، خدمة ليل نهار نسيت النوم، حكيت لي صار لما جيت اللوم، نسيت لي تقال انا نعيش في اليوم. حكيت لي صار لما جيت اللوم، ما جيش اللوم، راني جيت juste نحكي في اللي صار، نحكي في حقيقة انا عشتها، اما مانيش قاعد نلوم، تفهمنيش بالغلط. صغير جيت حار انا نجيب السوق، عدو شخصيتي شفافة كي مرايتي، ناس تحسها في حكايتي، نتمشى في ثنيتي peace. Peace. حاربوا باش نعيشوا peace، هذاك باش قاعدين نعملوا، نعيشوا احلام وكوابيس، ما شافوش الكواليس. Peace. ماريوانا و cannabis، صعيب كنت كيما قال فايبر، خذ دقيقتين bro، خذ دقيقتين. يلا فايبر بالله تذكروا في ال interview. تكذب الاحاسيس، حتى الغالي طلع رخيص. وهكا نكونوا normalement. وهكا نكونوا كملنا الاولاد ALA Cannabis. الاولاد هذا ال track، فهمتني كيفاش، السابع، réaction السابعة bien sûr، اما الثانية في الفيديو نتاعنا. الاولاد كيما قلنا من الدخلة نتاعو تفهم اللي tout simplement باش تسمع ALA كلي vibe نتاع راكش، vibe نتاع كيف ما قلنا تسرح معاه، ترب معاه، تمشي معاه فيش قاعد يحكي. ما فرد الوقت كان تجي تركز تفهم اللي ALA قاعد يوصل ويذكر في المعلومة مليح، اللي راني مازلت نكمل، راهو طريقي مازلت نكمل فيه، مازلت مركز، مازلت معمل على ربي ومازلت نحب نوصل. tout simplement هذا فاش قاعد يوصل لك، اللي هي تراها ك motivation بالنسبة للانسان وصل لمرحلة معينة من ال carrière اللي برشا عباد ترخ فيه. لا بالعكس، وصل لك راني مازلت مكمل، راني حتى وكان قاعد نبعد كيف ما عمل عنده مدايده، يعني هبط لك track في شهرين، في شهر، اللي bien sûr الملام مش عليه، اما فرد الوقت ال fan base نتاعو باز باش تفقد الموسيقى نتاعو، اما فرد الوقت يرجع لك بالبوم كامل bro. tout simplement هذاك هي كيفاش يخدم صاحبي، وهذيك الحاجة نتصور مكثريه العباد تقبلتها. هذا ما يمنعش الاولاد، هكا نكونوا كملنا ALA Cannabis. حط لي رايك في الكومنتات bien sûr، est-ce que 2/5 ولا 1/5 حاليا صاحبي؟ est-ce que عجبك ال track ولا ما عجبكش ال track؟ ننتقلوا لل track اللي بعده ALA Amazing. let's go، يلا بينا الاولاد. اول حاجة لاحظتها انه دقيقتين، normalement هذايا اقصر track في الالبوم. oui normalement كان صدقني ربي الاولاد، كان صدقني ربي هذا اقصر track في الالبوم، وتعرفوني ديما نلاحظ القصير bro، خاطر ما يكفينيش القصير، اما هذا ما يمنعش. يلا بينا صاحبي، ما نحكموش. ALA Amazing، let's go، يلا. احسبني ما قلت شيء bro، قصير مش قصير ما يسالش، مادام داخله هكا عارف اللي ليس فوق البيتات هذوما اللي danser كيف ما يحب bro. هي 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 فرج ال visualizer صاحبي، ماناش نحكيو على الكليبات اللي قاعدين نفرجوا فيهم bro، ما الايجو قاعد في الايجو نشوفوا فيه، يعني فهمت كيفاش، مش lyrically برك نشوفوا فيه قدامنا صاحبي. ها نبقى بيت كيف الناس يقيسهم، حسن حاضر ضرب every season، شكون اللي ضارب نطلع انا reason، باش تخلط لي صاحبي لازمك فيزا. شكون اللي ضارب، شكون اللي ضارب نطلع انا ال reason bro. ظهر فيه Amazing يقصد على روحه bro، ظهر فيه باش نسمعوا track ego على الاخر، اما bro تنجم تستمتع في اللحظة هذيك bro. listen. نبقى بيت كيف الناس يقيسهم، حسن حاضر ضرب every season، شكون اللي ضارب نطلع انا reason، باش تخلط لي صاحبي لازمك فيزا. indépendant ما نصححش ال maison، قولي شكون باش يطلع فوق الميزان، قولي شكون باش يحكي قح بالليزان، كتيبة وصوته 5000 الميزة، حسن كتيبة وصوته 5000 الميزة bro. العباد normalement تقول عليه هذايا، هو يمكن من كثرة ما سمعها قالها، خاطر bro كي تسمعها يقول على روحه ولا يقولوا عليه العباد، تتخيل فاش قاعد يحكي، تفهم فاش قاعد يحكي bro. خاطر عنده برشا ميزات اللي الشيء هذا نعرفوه بالموزيكا بتاعه باللي تسمع فيه تو. قول لي شكون باش يحكي قح بالليزان، كتيبة وصوته 5000 الميزة، حاسة يبان كيما النيزك، تسمع fuck I'm amazing، diss خاطر مانيش باش نسيسك، diss خاطر مانيش باش نسيسك يا diss خاطر مانيش باش نسيسك يا bro. و yes I am amazing bro، انا amazing bro. قلت لك عليه يحكي على روحه، خليه يحكي على روحه. كيما الليزر بس تاخد دوزة كيما فايزر، just تاخد بوسة كيما تايزن، king ما فاكا كيما قيصر يا. خليتهم التالي نحيتهم من بالي، وريتهم هبالي نمت ولا حبالي، سميتهم اشبالي les copies وعمالي يستناو، سميتهم اشبالي les copies وعمالي. وصل لك لي انا سيد وفرد الوقت هما صغاري خاطرهم يكوبيو bars bars من بالي، وريتهم هبالي نمت ولا حبالي، سميتهم اشبالي les copies وعمالي يستناو في فالي، ما ديما حفالي مخي اللي حكالي اللي خدالي خبالي، ساكن تحشالهم في بالهم تحشالي، في بالهم في بالهم اما انا في بالي، مرتش كاش وبابا زوالي، نعمل في كاش وقيد احوالي، fuck ال chômage والعمده والوالي، بيجي في الرانج ومعايا المالي لوي. مش يحكي عليا راهو، مش يحكي عليا، يحكي على بيجي هاو كذاك bro، مش عليا انا. نعرف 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 الاولاد نعرف. احوالي fuck ال chômage والعمده والوالي، بيجي في الرانج ومعايا المالي، Louis V bag ورافد اموالي، Louis V belt وشادد سروالي، نعبي في الساك ما نحبش تمثالي، ما نبدلش التاك ما نبدلش اقوالي، c'est اللي صار. ما نبدلش ال tag وما نبدلش اقوالي bro. تنجم كان سامع ALA من قبل تعرف اللي راهو يقول فيه، فما برشا واقعية منه، خاطر ALA من الرابورات اللي tout simplement carrière و الكل حضرنا عليه وكبرنا عليه، وفرد الوقت نعرفوا اللي راهو ما تبدلش، مكثريه الحاجات اللي فيه ما تبدلش. تبدل côté موزيكا اي اكيد، اي rappeur لازم يتبدل كما قلنا، فما تقدم فما تطور، اما هذا ما يمنعش كشخص والديليفري نتاعو موجود كيف ما هو bro، tout simplement صح. فكيت الحصار، هزيت انتصار، الفلوس اللي صار لوي في belt وشادت سروالي، نعبي في ال sac ما نحبش تمثالي، ما نبدلش ال tag ما نبدلش اقوالي، نسيت اللي صار، فكيت الحصار، هزيت انتصار، الفلوس اللي صار كيما سيزار، خارج على الاطار، حليت الستار وحكيت اللي صار، جينا في الكار هدينا الجدار، now look my car my baby في الدار، حسن is dope كي صوت الجيتار، في ثنيتي قيتار هبلت الرادار. محسن is dope كي صوت الجيتار bro. اسمع، انا بقول لكم من قبل وتعرفوني من قبل، راهو rappeur كي سربيني ايجو راني نستمتع، خاصة كي يبدا تنجم تقول عليه l'ego مستحق، ها ميسالش، خاطر مش ديما باش تسمعوا هكاكا، مش ديما تسمع يا ليه فما ايجو ولا سربي لك البوم كامل في كل track يذكرك، يعني يعطيك tout simplement حقائق يرى فيهم على روحه bro، فاهم كيفاش؟ donc صاحبي ساعات هاني قلت لك تستحق، وفرد الوقت هكاك يخرج لك، عرفت احسن حاجة فيه bro، خرج لك حاجات، خرج لك track اللي ما كانش يخدمو كان ما جاش يرى في روحه هكاك tout simplement. donc bro اسمع، ولا beat ولا فوضى. دار وحكيت اللي صار، جينا في الكار هدينا الجدار، now look my car my baby في الدار، حسن is dope كي صوت الجيتار، في ثنيتي قيتار هبلت الرادار، حاسة يبان كيما نيزك، اسمع fuck I'm amazing، بس خاطر مانيش باش نسيسك، بس خاطر مانيش باش نسيسك، يا حرب في عينيهم كيما الليزر، تحس تاخد دوزة كيما فايزر، just تاخد بوسة كيما تايزن، king ما فاكا كيما قيصر يا. ال refrain وحده مش catchy برك، ال refrain وحده حاجة مش عادية bro. فاهم علاش انا نقول لك راني نلاحظ ونركز كي يبدا track قصير، وعلاش نركز؟ خاطر عارف شنو باش يصير. مكثرية الالبومات، اي track باش يهبط اقصر واحد راكش تلقاه اشنع واحد في البوم كامل، راكش تلقاه كل فازة نتاع البوم كامل bro. انا track amazing هذايا كيما قلت لكم كان شفتوا الرياكسيونات نتاع ال part 1، قلت لكم هذا توقعاتي من اول track في الالبوم، قلت لكم هكا شنو متوقع، هاو شنو متوقع، متوقع باش نسمع البوم كيما هكا كامل، كله شانع، كله hype، فرد الوقت lyrically مانيش نحكيو côté ego، ما نحكيو côté lyrically كيفاش هي ليه قاعد يلعب بالقلم bro، صحيح هذا شنو توقعت. اما فرد الوقت جاك اقصر واحد، فهمت علاش نكرز على القصر انا، اما هذا ما يمنعش نتفاهموا ومازالوا عندنا تراكات اخرين. الاولاد كيما قلنا ما نتصورش لازمكم يعني الا ما نفسر لكم اللي من ال track هذايا من تراكاتي المفضلة في البوم كامل حاليا bro bien sûr، اما من تراكاتي المفضلة في البوم كامل، خاطر bro حاجة مش عادية tout simplement، حاجة تشنع فرد الوقت lyrically. استمتعت السيد tout simplement، سمعنا برشا ايجو، سمعنا برشا ego bro في بلاصتو ولا انت اللي تقرر الشيء هذا، donc حطي في ال commentaire كان تراه في بلاصتو والا لا tout simplement. الولاد ننتقلوا لل track اللي بعده ALA طول الاعمار، let's go يلا بينا الولاد، هذه 3 دقائق جاونا به، let's go يلا تفرجي. خد لك في عالم وحده bro، خد لك في عالم وحده bro، في عالم اخر صار طاير طاير، ويدو عرفت يدو ماكينة، فهمتي كيفاش؟ خاطر في الكتيبة حاجة مش عادية ماكينة، هذاك الشيء يحب يوصل لك، انا نعطيك الزبدة. نحب الحرية freedom، نعمل اللي نحب ما تجوجينيش، نعرف قسمي مش بيضة، ربي سهل لي كيف نعيش، نشوف في حياتي قصيرة، المعاناة اللي في السيري، ناس تداوي بالسيرة، باقي نقولوا لاباس شرب طول العمر، نكبر ونجيب صغار ونشوفك خير. هذايا vibe بتاع تفاؤل bro، هذاك اللي كيما نقولوا اي ليلة انا باش يعطيك اللي tout simplement ديما لاباس، ديما لاباس، ديما فما حاجات نتمناوهم ونحبوا نعيشوهم ونتوقعوا له باش نعيشوهم bro. ما فماش عذاب لسه درت وجربت العالم وانتي خير. يا حكاية. محلاها كرهتونا فيها، حياتنا مزيانة والضحكة تواتاها، عشنا ايامات انا صعيب باش ننساها. مش الايامات الكل تنجم تنساها bro، وفرق ما بين تنسى وما بين تتعدى. تنجم ما تنساش اما لازمك تتعدى bro، يعني تقعد تتذكر الحاجات هذوكما، اما هذا ما يمنعش مش تاثير اللي يوصل انه يوقفك في حياتك bro. هذاك صار لك قبل، c'est bon تعديته، تتذكرهم اي نجموا يكونوا motivation، خاصة وجاعك، خاطر مادامني عشت هكاكا وتحملت هذاك نجم نتحمل تو، نجم نكمل bro. حبك كي نسمع track كيما هكا انا بدي نولي متفائل bro. من الآخر. فماش ننساها، نعيشك مستورة والخبزة قسمناها، عشنا حكايات انا صعيب باش ننساها. لان بدينا نميلوا للحب وكذا. تحكي عليك وين نمشي، تشوفي تصاورك وين نمشي. بالله désolé الولاد، ما تتذكرونيش قلت لكم كل rappeur وكل البوم نقوله لكم الولاد، راهو راهي الحاجة ولا كل track فيه حب ولا فيه يعني rappeur مكثريه، خاطر رياكتيو على رابورات ذكوره مكثريه ذوك الموجودين في الميدان. donc الولاد ديما نقول tout simplement فما كل حبيبه هذيك نسميها الحبيبة، فما كل انثى اللي باش تضر ال rappeur هذاك في حياته سواء بالباهي ولا بالخايب، اما راهي باش تخليه in his feelings صاحبي من الاخر. donc تتوقعوا باش انا توقعت نسمع track كيما هكا، وكيف كيف راني نستمتع. نحكي عليك وين نمشي، شوفي تصاورك وين نمشي، لما تخافش راهو ربي معاك ويزيد يدايلك المنسي، حل الكود كده فينشي، ناخو وقتي باش نمشي، ups and downs مش ديما الفوق والدنيا مش ديما fancy. مش ديما يا bro ups and downs، زعما ديما نقولها لك يا bro، راهو الدنيا قد ما تطلع قد ما تهبط راهي ديما باش ترجع للوسط، راهي ديما باش ترجع للوسط، عمرها ما باش تقعد اللي حاله في وجهك برشا، وعمرها ما باش تقعد اللي مسكره في وجهك برشا، ديما باش ترجع لك المتوسط، نهار فرحان نهار مش فرحان bro. خدمة وصبر وضيق كاش يجي اما الفرحة بيك، مش الاصحاب انا ديما ليك، كنا قراب شنو صار ونوب، قولي وين ال love، ثنيت الشوك انا ورد عطيت، ناسي غشوك انت خسرت مشيت، نبقى تجي ديما راسي الفوق. فاهم كيفاش نبقى تجي ديما راسي الفوق يا bro؟ مش معناها حكيت لك انا شنو عشت ولا شنو حسيت ولا فاش نحس تو، مش معناها مانيش كيما نقولوا كي وليت يعني tout simplement ماكش كيما انت تتخيلني، راني نقعد بشر، صحيح rappeur ما نقعد بشر، راني نحس. وقال لك déjà من تراكات قبل راني نسربي لك في حاجات حسيتهم وما يهمنيش في المواجهة. donc bro rappeur tout simplement قاعد يقرب اكثر واكثر لل fan base نتاعو بتراكات كيما هكا. حبيتك تعرف اما لا غالب اللي صاروا مش بيدي، حبيت نستعرف هذاك اش طالب، كي نغلط نكيتي وحدي نتصرف، ربي اللي يعرف في قلبي وفي نيتي، من غير ما اعرف موزيكا نعزف اللي خرجت من بيتي، شربت طول العمر نكبر ونجيب صغار ونشوفك خير، يا ما فماش عذار، درت وجربت العالم وانتي خير، يا حكاية محلاها كرهتونا فيها، حياتنا مزيانة والضحكة تواتاها، عشنا ايامات انا صعيب باش ننساها. وال background الولاد نسمع في حاجة ما نعرفش الكلمة الصحيحة اللي باش نوصفها بيها، بك حاجة شباب مش شبابة مزيانة، حاجة كلي مش مستمتع bro، اللي طاير معاها bro، هذاك هو ال vibe اللي مسربيهولك، خاصة بال background اللي تسمع فيه تقولش عليه خشاشر صغار هكا يعاودوا مع bro bro. يا حكاية محلاها كرهتونا فيها، حياتنا مزيانة والضحكة تواتاها، عشنا ايامات انا صعيب باش ننساها، حبك بالغورة ما فماش نزاها، نعيشك مستورة والخبزة قسمناها، عشنا حكايات انا صعيب باش ننساها. كيما قلت لك bro يجي للبشر هذاك لحياتك، سواء كان موجود حاول تستحفظ، اما كان فهمتني ولا عشتوا الاحساس هذا قبل راك باش تعرف اللي يجي بشر باش يخليك tout simplement ماهوش موجود بحذاك، اما باش يخليك تخمم فيه برشا، باش يخليك تراه وين تمشي وين تدور قبل ما ترقد، تحل فريجيدير ترى وجهه، فاهم كيفاش الماكلات تذكرك فيه، اللي تشرب وما نتحلوش برشا في الموضوع، فهمتني كيفاش، اما tout simplement يجيك الشخص هذاك وقتها فهمتني كيفاش تفهم هي ليه tout simplement شنو سربالك. اسمع وهكا نكونوا كملنا ALA طول الاعمار. هي لي طول الاعمار ولات tout simplement. كيما قلنا track فيه برشا تفاؤل، اما فرد الوقت فيه برشا وجيعه، فيه برشا وجيعه. تسمع ALA موجوع، تسمع ALA موجوع صاحبي وبكثرة bro، ويوصل لي كيف كيف علاش السبب. bien sûr مش حاجاتك اللي بالضبط بالضبط، يعني ديما فما تعميم وديما فما اوصاف تنجم تفهمها تنجم ليه، اما فرد الوقت tout simplement كلي ما نتحلوش في الموضوع هذاك، juste نحكيو على الاهم نقطه، انه ALA يفرغ في قلبه tout simplement ال fan base نتاعو. الاحاسيس راهي تتسلبى من عند الرابورات، خاطر tout simplement ال rappeur راهو ما هو الا انسان. هذه العباد مكثريه، والعباد اللي تسمع موزيكا ديما تنساها يا bro. راهو اي انسان tout simplement باش يعيشوا الاحساس هذا وباش يسربيه في موزيكته، وتكونوا بالعكس كيما نقولوا مكثريه. نعرفوا الرابورات راهم مش حتى رابورات، المغنيين اللي تحب انت ديما فما كل حاجة اللي باش تخليهم يسربيوا الموزيكا، ديما فما كل inspiration مكثريه تلقاها مكثريه موجعه. donc صاحبي تنجم تتفاهم الشيء هذا، ما فرد الوقت كما قلنا فما تفاؤل، donc حاجة بحاجة تهز وتطيح. و déjà قال لك الدنيا راهي ديما ups and down، اما راهي باش ترجع قدرة ربي لاباس، خاطر ديما باش ترجع للوسط. هذا اللي سربيه قلنا ALA طول الاعمار. ننتقلوا لل track اللي بعده، ALA في راسي فلوس. let's go، يلا بينا الاولاد، اخر track واخر réaction من خمسة رياكسيونات على البوم Hybrid ALA part 2. let's go، يلا بينا، ALA في راسي فلوس. let's go، يلا. في راسه والله في ريوسنا الكل ALA وخي. Yeah. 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 فراسي الفلوس حط في قلبي ايمان، انا نقبهم الزوز اما لازم ميزان، باش تنقاسي في زنوز ماما شارو الانسان، حب نحصل الامور تراس اللي يدوم اسطورة في السين، صعب الدنيا اللي تدور. اسطورة في السين يا bro، ال ego مازال موجود يا bro، ما فرد الوقت بالله beat الامور تراس اللي يدوم اسطورة في السين، صعب الدنيا اللي تدور، تمشيش تنسى الحديث، غدوة تانا الامور، غدوة الفلوس تجي، وقت يجيكم الدور، شكون اللي مدلك يديه، نعرف شي مش يدور، ينفعك اللي في الجيب، تبسم تختاني، فاش قاعد تحكيلي، انا نحكي عالماني، وانتي تحكي عال feeling. Bro هي ليه صاحبي بالرسمي في تصارعه مع نفسه lyrically، زوز اشخاص قاعدين يكتبوا، هي ليه اللي في in his feelings، وهي ليه ال motivated لل tout simplement نجاح والفلوس. من البار هذا برك تفهم صاحبي اللي هي حاجة شبابه، تحسوا rappeur بزوز اشخاص موجودين في ال track. Bro ركز ركز صاحبي. تبسمك تختاني فاش قاعد تحكيلي، فاش انا نحكي عالماني فلوس قلبك صاحبي، فوس البرد وفي الشيري، ان شاء الله تفهم معاني، تفيق وتعرف ال meaning اللي يصير normal، نحمد ربي باللي عطاني MVP، بيد صعيب باش تلقاني، كرة في ال filet، حسن ساديو ماني، شرفت ال cité، كيما باك في كالي، سيت النوم سهرت الليل، بوس النجوم ما توصل لي، مجيتش النوم كيف اللي خرج مظلوم وعاش ذليل، مش منه مو مني. عاود ذكرك راني مانيش جاي نلوم bro، راني juste نحكي لك، مانيش جاي نلوم. مشيت نلوم كيف اللي خرج مظلوم وعاش ذليل، مش منه مو مني، طلع مغروم اخذ فني، مثلني بالميل، مش منه مو مني، طلع مغروم اخذ فني، مش منه مو مني، طلع مغروم وخذلي فني. Bro عرفتك اللي جيت قدك البس يا bro مقصود. مظلوم وعاش ذليل، مش منه مو مني، طلع مغروم اخذ فني، مثلني بالملي، نبقى ال source ومول الخير، راسي الفلوس حط في قلبي ايمان، انا نحبهم الزوز اما لازم ميزان، عشت نقاسي في زنوز، ماما شارو الانسان، حب نحصل الامور تراس اللي يدوم اسطورة في السين، صعب الدنيا اللي تدور، غدوة تدور. شبابه شبابه bro، شبابه شبابه بالضبط صاحبي، والله شبابه بالضبط. اخطط فدي الفلوس تجي، désolé الاولاد مستبرد، وقت يجيكم الدور، شكون اللي مدلك يديه، نعرف شي مش يدور، ينفعك اللي في الجيب، نهار الفلوس تجيني، في جرتها problems، ناس تحبني فيه. More money more problems boy. ما تنساهاش هذيا، اكثر فلوس اكثر مشاكل. نهار الفلوس تجيني. That's a fact. جريتها problems. That's a fact. ناس تحبني فيني وانا نحب نقدم بابا. ناس تحبني فيني، c'est bon، finito bro، ça y est، ما عادش فيك، وانا نحب نقدم. يعاود يوصل لك راني بالزبط بواصل. problems، ناس تحبني فيني وانا نحب نقدم، بابا اللي موصيني مش الرأي العادم، امي تو تدعيني، هذي بلاد تحاتم، نسمع فيهم يكذبوا، يزين ويعين والخايب اللي قايم، نهبط هيت وجوههم يقلبوا، الحاضر والغايب والاخضر والطيب المصايب كلهم منا يقلقوا، نوكل وهرب بيك الفوق، حبوا على حديثنا يكربوا. لا هارب bro، هارب bro، هارب bro، انت باللي عملته هذا برك هارب bro. ال part 2 فهمتي كيفاش في ال track هذا حاجة مش عادية bro، ال flow كيفاش فجاة يجد يخلط يا bro، يخلط يخلط صاحبي. إيه ليك اللي عرفتك اللي ايامات مازال موجود bro. لا ده برك لهنا. نسمع فيهم يكذبوا، يزين ويعين والخايب اللي قايم، نهبط هيت وجوههم يقلبوا، الحاضر والغايب والاخضر والطيب المصايب كلهم. ايامات Under Pressure، ايامات تراكيت bro، هي اللي مازال bro كيف ما هو، juste كيف ما قلت لك تطور صح. خايب اللي قايم نهبط هيت وجوههم يقلبوا، الحاضر والغايب والاخضر والطيب المصايب كلهم منا يقلقوا، نوكل والطيب واليوسف نشيب وديما حاضر هرب بيك الفوق، حبوا على حديثنا يكربوا. I'm the best nigga see me how I blow up، نفس الفيستا من لوي في اما show up. هذا من rappeur اخر يسمع tout simplement اللي قاعد يوصل له اللي راهو تكشف حياتي، انا راني نرفي روحي. fuck ال TV هذا no flex، بعد اللي سمعناه كله قال لك no flex، no flex و fuck TV. هي تعمل زم قوة ميمي اسم ميزان اش تنقلوا الانسان، حب نحصل الامور تراس اللي يدوم اسطورة في السان، صعب الدنيا اللي تدور. تمشيش تنسى الحديث والدنيا راهي تدور bro، رد بالك تنسى الحديث، رد بالك شو حكيناه وشو سمعناه من عند ليه، خاطر bro كان تحب تاخذ نصايح تراهم كان صايح، ترى نصايح bro، ترى اغلاط غلطهم هي ليه، ترى فرض الوقت حاجات يحب يصلحهم وكيفاش يصلحهم، يدي tout simplement يوريك اللي فما mentalité كان تعتنقها كان تعيشها راك تنجم توصل بيها bro، juste امن بروحك وثق في روحك وعمل على ربي وعلى ذراعك bro. غدوة انا الامور، غدوة الفلوس تجي، وقت يجيكم الدور، شكون اللي مدلك يديه؟ شكون صاحبي؟ ينفعك اللي في الجيب. okay. من نوعية البيتات اللي كيف ما قلت لك يا bro نقعد نسمع فيه حتى من غير ليه نستمتع bro. هذوما نوعية البيتات اللي نحبوا عليهم صاحبي، اللي انا واحد من الناس ديما نلوج عليهم عند اي rappeur يعني باش يهبط track bro. فرد الوقت كي يبدا rappeur كيما ايه اللي تعرفوا اللي في beat كيما هكا راهو باش يمتعك، راهو باش يهيبيك، باش يشنعك، وفرد الوقت lyrically ال ego موجود، no flex. هو شنو قال؟ I'm the best، I'm the best، انا نرى في روحي خير منكم، انا نرى في روحي amazing. هذا شو الالبوم محسوب زوز تراكات réaction واحد bro من الناس مش كيما توقعت صحيح، اما bro فما تبديلات، فما تنويعات ما توقعتش اصلا اللي انا استحقيت باش نسمعهم في البوم. tout simplement كل شيء منوع، فما الفلويت الكل، فما ال vibes الكل. دي تحب تهايبي تهايبي، تحب تشنع تشنع، تحب فرد الوقت تكالمي تكالمي، تحب فرد الوقت تركز lyrically تركز lyrically، سوينجات موجودين، كل شيء موجود كيف كيف. التفييت bro اللي توقعنا تفييتات ما اكثر، ما هذا ما يمنعش ما فما حتى مشكل كي يبدا تراكات tout simplement كاملة bro، ما فما شيء ناقص، ما فما شيء مزروب، ما فما شيء كيما نقولوا مش في وقته. donc هيك علاش تفهم هي ليه بطا في التهبيط صحيح، اما bro في وقته tout simplement صاحبي. هذا ما يمنعش. هكا نكونوا كملنا réaction ALA في راسي فلوس، خمسة تراكات، خمسة رياكسيونات، فرد فيديو. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، ان شاء الله تكونوا عملتوا جو الولاد، وفرد الوقت رايكم راهو يهمنا برشا. donc حط لي ما هو track اللي عجبك، ما هو اللي ليه top 3 نتاعك، ولا فرد الوقت 5/5، 4/5، والا 1/5، قداش من track عجبك على 5. رايكم راهو يهمنا برشا الولاد، نعرفوا رواحنا فرد كيف ما نقولوا موجه ولا بعاد complètement، اما هذا ما يمنعش كيما قلنا رايكم يهمنا. نتقابلوا في اقرب وقت ممكن الولاد، تنساوش كل like وكل subscribe وكل partage، ويرحم والديك من الفوق الولاد. عندكم الانستغرام بيجي ميك مطا رياكشن 22 minuscule، ثاني lien في ال description واول lien في ال description، نقرا خفيفة تلقى روحك في ال chaîne الثانية اللي باش يهبط فيها برشا جديد ان شاء الله، وبرشا رابورات مختلفة وبرشا موزيكا مختلفه. donc كون ديما في الموعد يا bro، كان تحب تفايبي، كان تحب تعمل جو، كان تحب tout simplement تسمع ال track وتراه بطريقتنا الخاصة اللي bien sûr ديما باش تلقى فيها الاحترام وال peace والجو يا bro. donc الاولاد نتقابلوا في اقرب وقت ممكن. تنساوش موضوع العاده، موضوع الاهم الاولاد، القضية الفلسطينية، اخواتنا فلسطين، ذكروا بالقضية، ندعموها باللي نقدروا. تحيا فلسطين دائما وابدا، و peace يا bro.